السلام عليكم. عندي الانترا هذه 2019 ماكينة 2 فيها مشكلة تفتفة ولمبة الماكينة شغالة، بعض المرات تطفى وإذا دعست على السيارة طبعا تفتف، إذا دعست عليها تشتغل وإذا هديت تطفى. ذي المرة ما عاد طفت، خلاص أنا شغالة. فبسوي هيلث ريبورت. لقالي كود الحين في الماكينة اللي هو كمبيوتر الماكينة، بيمر على كل الكمبيوترات بعدين بيعطينا كود، ومنها بنحدد وين المشكلة فيه إن شاء الله. واضح إنه مسفاير عندي. المسفاير هو سواء في 4 سلندرات، لأن هي 4 سلندر أكيد. أوكي، فواحد من السلندرات فيها مسفاير. مسفاير إيش معناتها؟ ما في احتراق كامل، إما بنزين قليل أو كثير، هواء قليل أو كثير أكثر من لازم، أو ما في بخ بنزين. فبنحدد الحين إن شاء الله وين المشكلة فيه. عادة هي كويلات، بس ما أبغى أروح أشتري كويل وأجي يطلع مو بكويل، بوجي مثلا. فنبي نشوف الحين، بحدد كيف أسوي أفضل تيست، أفضل اختبار بأوفر طريقة، بحيث أني أروح الصناعية أشتري القطعة مرة واحدة، ما أكون لا والله طلع مو بكويل، بوجي. بعض المرات بوجي، بعض المرات في مشكلة في الهواء ما يدخل السلندر مثلا. خلي يخلص هنا. طيب هذا أعطاني انتر. ريد أعطاني P030400 سلندر 4 مسفاير ديتكتد. طيب مسفاير مثل ما قلت لكم، أفضل طريقة الحين إن شاء الله نقلب، نودي الكويل. أنا شاك في الكويل، فبودي الكويل من سلندر 3 إلى 4، ومن 4 إلى 3. فإذا انتقلت المشكلة إلى سلندر 3 معناته الكويل اللي هو الكويل خربان. إذا باقي سلندر 4 معناته إما البوجي أو داخل السلندر نفسه. أسهل طريقة، أسهل طريقة على وجه الأرض. فنشوف إن شاء الله، نفتح الماكينة ونشوف بإذن الله. طيب في حركة أنا أحب أسويها. هذا عندي ال4 سلندرات، زين. قبل ما أفك شيء أفك مساميرها وأشغل السيارة وأبدأ أسحب كويل كويل. إذا لاحظت التفتفة زادت، الكويل هذا معناتها أوكي، أو السلندر هذا أوكي. إذا التفتفة ثبتت نفسها معناتها مشكلتنا فيه. خلنا نسويها بسرعة. هذا مقاس 10، مقاس 10. خلنا نحطه هنا. لنفرض اني ما ادري وين سلندر 1، وين سلندر 2، وين 3، وين 4، ما ادري. خلنا نشغل وابدا اسحب كذا خفيف، اسحب كذا اشوف وين المشكله فيه. دعوه امطار فملزق السياره في تحت طيب نشغل. يلا بسم الله. يمكن تهتز. اول واحد ما تغير شيء، زاد ما تغير شيء، نفس الاهتزاز. ثاني ايوه، سمعت الصوت هذا اوكي. طيب هذا اوكي. ثاني اوكي. الثالث اوكي. يوم رفعت الكويل تغير. هذا نفس الشيء، شو ما تغير الصوت. تسمعون؟ ما رفعته ما تغير الصوت. مع مشكلتي هنا او السلندر. معناته هذا سلندر 4. شوف ارجع هذا اسوي مره ثانيه. شوف تفتفت، بس شوف ارفع ذا ولا شيء. معناته هذه مشكلتي هنا، يا الكويل يا البوجي يا السلندر، فعلى الاغلب انه الكويل. طيب حددنا ان هذا 4 سلندر 4. كيف اتاكد الحين؟ اتاكد بطريقه واحده، انقل الكويل من 4 الى 3 وافحص بالكمبيوتر. اذا انتقلت معناتها هي خلاص. بجيب العده واشتغل عليه. طبعا دائما اي شيء تشوف فيه قطعه ذي صغيره رصاصيه ترفعها لفوق، بعدين تضغط، بعدين تسحب.
زين خلاص تسحب كذا. طيب دامني فكيت خليني افك البوجي اشوف شو وضعه، هل البوجي محترق ولا لا. والله تشوف البني، خلينا نشوف كلها بني هنا ولا لا، بس ذا خلينا نشوف ذا، حتى ذا والله فيه شوي بني، بس خلينا نشوف. دامني فكيت بشيك على وضع البوجي هنا بفكه. اذا شفته مره منعدم بفك ذا، اذا مره منعدم فرصه نغير البواجي كامل. طيب بوجي الانترا مقاس 16. والله انا رايح فيها، يعني في كربون، المسافة اللي هنا بسم الله الرحمن الرحيم المسافة هنا وسيعة، فودي اجيب بواجي مرة واحدة اشطب على الموتر. دامني فكيتها اجيب بواجي، احتمال اجيب الكويل، بس خليني ارجع البوجي واقلب الكويلات عشان اتاكد انها كويل خلاص، ولا البوجي بغيره من باب حرص. طيب قلبت الكويلات بين سلندر 4 و 3، ارجع اركب، ارجع الحبة كذا، برجع المسامير، بربط، بسوي بحذف الاكواد عشان يطلع لي الكود الجديد، هل هو سلندر 3 ولا سلندر 4. اذا 4 معناتها بوجي احتراق، ما في مشكلة داخل سلندر، بس على الاغلب بوجي. اذا انتقل 3 معناتها الكويل عندي خربان، لان نقلت المشكلة من مكان الى مكان. هذا الله اعلم، ان كان التست هذا صح فهذا من الله سبحانه، وإن كان خطأ فهو مني ومن الشيطان. بس فرصة أغير بواجي أصلا، فرصة دائما إذا وصلت هالدرجة دي أغير بواجي. نشيك الحين ونكلمكم. طيب عقب ما قلبت الحين لازم احذف الاكواد، لان هنا الكود يقولك مس فاير سلندر 4، فاحذف الاكواد كلير زين، بعدين بشغل. شوف حذفت الاكواد الحين مو مطلع لي ولا كود، لان اشغل ويكتشف الموتر ان فيه مس فاير. شوف الحين ما في شيء نورمال. طيب بسم الله، راحت علامة الماكينة، فلازم يا ادعس يا اني اطلع اخذ جولة. تفتح الباقي موجودة، جو اوضح لكم. راحت علامة الماكينة، بس لازم اخذ جولة، لازم عشان تشتغل لمبة الماكينة. واضح الاهتزاز، شوف الكرسي ممكن يصيده بعد شوي. اسمع هنا هذا مس فاير. هل اشتغلت؟ لا ما اشتغلت، لازم اطلع. ما في ولا علامة، ما اشتغلت علامة الماكينة. خلني اجلد السيارة. ما بطول، تطلع على طول. ايوه طلعت خلاص، هذه علامة الماكينة طلعت. يلا الحين ندخل ونشيك مرة ثانية عشان نحدد وين مشكلتنا فيه. باقي سلندر 4 بوجي او داخل احتراق ماشي. راحت سلندر 3 كويل عندي خربان، غير بواحد جديد. راحت، شوفوا راحت، بس خلني ادعس. طلعت، البيت مفتوح.
نسوي ريد كود. ايوه سلندر 3 خلاص. هنا يا طوال العمر سلندر 3 راح مس فاير، معناته الكويل عندي خربان وصلى الله وسلم عليه. خليني ادخل السيارة كراج بس وراح اجيب الكويل. يلا لك الحمد والشكر اللي سهل علينا هذا ندخله مرة ثانية كذا عشان المطر. طيب اعطاني كود ثاني ما ادري واضح لكم. كود ثاني B030300 سلندر 3 مس فاير، لاني نقلت الكويل من سلندر 4 الى 3 فانتقلت المشكله، معناتها الكويل نفسه خربان. صلى الله وسلم عليه. شكرا. معلومه دايم انا اذا عندي شيء خربان ترى فكه واخذه معي هناك عشان ما يعطيني موديل ثاني. ممكن موديل ثاني صح، بس ابغى احتاط على قولتهم، فباخذ الكويل معي وباخذ بوجي. هذا كويلي. طيب ترفع واضح، ترفع هذه شوي فوق لين يطلع لك الصوت ذا، تضغطه تسحبه طلع معك. هذا كويلي اللي يبيه. هذا فور، نقلته من هنا ففور هذا هو. باخذ لي بوجي عشان يعطيني الرجال على نفس الموديل فرصة، واحتمال انظف البوابة. بوابتها سهلة مرة، بعض السيارات البوابات هنا، هذه بوابتها هنا. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. منتهى حار بس يلا. يا حلوة بوابتها ما شاء الله تبارك الرحمن، على طول في الوجه. فننظف البوابة ونبرمج البوابة برضو إن شاء الله. بس بكون مقطع ثاني عشان يعني حق الانترا. بسم الله. هذا هو واحد. الله يجينا من نار. هذا من عدم. لا لازم بواجي. بجيب كويل وطقم 4 بواجي. هذا تكمل مقطع الكويل. رحت شريت كويل قال لي عندي ب90 وعندي 100 وعندي 120. قلت عطني الوكالة نفس الرقم. شوف هنا أنا متعمد أخذه معي 27300 27300 2E 3 أصفار 2E 3 أصفار. هذا ب120 ريال تقريبا أصلي جديد. نقارن بين الطول. بسم الله. نفسه بالضبط. بسم الله الرحمن الرحيم. بغير البوجي لاني انا طقيت بواجي ترى. متعمد مره واحده لانها محترقه. هذا البواجي لها مقطع بحطه كيف تغيير بواجي في الانترا. هذا بوجي جديد مره واحده. نغير البوجي. غيرنا البوجي كلها، بس غيرت بغير الكويل الحين زين عشان خلاص اضمن ان الموتر جددته شده خفيفه. هذا كويل الجديد رقمه 27300 شرطه 2E 3 أصفار ب120 ريال. ركبناه. ركب الفيشه. رجع الرصاصيه. هذا القفل. رجع مقاس 10 خويه. هذا مقاس 10. خلصنا كذا. نمسح الاكواد بوريكم كل شيء. خلصنا. وصلى الله وسلم عليه. يلا لك الحمد والشكر. الحمد لله اللي سهل علينا ذا الخطأ واكتشفناه. طيب غيرنا الكويل الحمد لله. ركبنا واحد جديد. رجع الخطأ. نمسح الاكواد ونسوي تست للسيارة ونشوف. اصلا بيبين على طول إذا هي باقي فيها مشاكل أو لا. واحد كسرها ويبي يصرف. خلاص هنا في كسر. الله يبي حل له. طيب أنا فحصت باقي موجود السلندر 3 لأني ما مسحت الكود. الحين لازم أمسح الكود زين عشان ما تطلع ونشغل السيارة ونشوف. مو تروح ترتفع بإذن الله. فغيرت الكويل رقم 3 لأني نقلتها من 4 إلى 3. غيرتها وغيرت البواجي مرة واحدة طقة واحدة. فكلير DTC اللي هو الأكواد حذفتها. الحين المفروض ما عاد في أكواد. نشغل وأدعس المفروض بيبين على طول من الدعسة.
شوف راحت الأكواد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. طيب ندعس. ما شاء الله شوف الدعسة، أدري واضحة لكم ولا لا؟ أول ما يدعس كذا، فالحمد لله اللي سهل علينا المشكلة. يلا الحمد لله. المقطع بحطه في اليوتيوب، بحط الأدوات اللي اشتغلتها. اللي موجود في الشرقية يحتاج أدوات يجي ياخذها مني يشتغل هو مقاطعي كلها. أبغى الناس تشتغل، ما أبغى أحد يجيني يقول بصلح عندك بعطيك فلوس. أبغى هدفي الوحيد من القناة بس إن الواحد يتعلم يسوي الصنعة مثل ما تعلمت من حق المقاطع اللي قبل واليوتيوب، والله يجزاهم خير جميع ويجعل لها إن شاء الله في الأمطار الخير، إن الله يجعلها في ميزان حسناتهم. المعلومة بيسألني ناس عن الجهاز هذا لانش 919 EBT بالبلوتوث. أول كان سلك تشبك هنا، هذا بالبلوتوث، فممتاز. هذا فيه البرمجة وفيه أفضل من الجهاز اللي عندي قبل اللي عندي، فجهاز يستاهل سعره. في كل تصليح أنت تصلح بالجهاز ترجع قيمته. وصلى الله وسلم عليه.